اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه منوي. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقه تانية من غرزه قشور السمك. كنا شرحنا الطريقه الاولانيه اللي احنا بنبدا فيها بمجموعه من السلاسل وبنبدا نعلى بالاسطر اللي هي الشكل دوت زي ما شرحناه مع بعض في الدرس اللي فات. الشكل ده وبيكون ده ظهره. احنا بنمشي بمجموعه من السلاسل وبنرتفع ونعمل القشور بتاعتنا. اما الطريقة التانية فيها ان احنا بنشتغل مجموعة من السلاسل على شكل دايرة وبنبدأ نرتفع من القشرة الاولانية وبنشكل عليها قشرة السمكة بتاعتنا اللي هي او قشرة التمساح اللي هي غرزة الكروكوديل، وبنبدأ من حرف او من طرف القشرة بتاعتنا بنرتفع السلاسل ونزود القشور بتاعتنا وهكذا لغاية ما بنوصل طبعا للارتفاع والشكل بتاعنا وبتكون بشكل المثلث بالشكل دوت. نبدأ غرزتنا مع بعض بسم الله. اول حاجة طبعا هنبدأ نعملها هنعمل مجموعة من السلاسل. ادي 1 2 3 4 5 سلسلة ونقفلهم بمنزلقة بالشكل دوت. هنبدأ نعمل عقدة وبعد كده بقفل العقدة بتاعتي وبشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 هقفلهم بمنزلقة في اول غرزة. طبعا انا ارتفعتها بالشكل ده وبعد كده ببدأ ارتفع وبعمل فوق كل سلسلة 2 عمود بلفة، وفي السلسلة اللي في النص يعني السلسلتين الاولانيين بعمل فوقيهم 2 عمود بلفة، والسلسلة اللي في النص بعمل 2 عمود بلفة بينهم سلسلة بالشكل دوت. هنرتفع 3 سلسلة وده اول عمود بلفة عندي. ادي 1 2 3 ومن نفس المكان بشغل عمود بلفة كمان يبقى معايا اول عمود اهو. ادي 2 وبروح للسلسلة اللي بعدها هشتغل كمان 2 عمود بلفة. ادي 1 وفي نفس الفراغ كمان عمود بلفة 2. السلسلة اللي بعدها ودي اللي في النص يعتبر التالتة هنشغل فيها عمود بلفة وسلسلة وتاني في نفس الفراغ عمود بلفة. هنروح السلسلتين اللي بعديهم. اول سلسلة اهي هشتغل فوقيها 2 عمود بلفة. ادي 1 نفس الفراغ 2 عمود بلفة بالشكل دوت. واخر سلسلة موجودة عندي اهي هروح واشتغل فيها 2 عمود بلفة. ادي 1 2 عمود بلفة بالشكل دوت اهي. اول قشرة سمكة او اول قشرة تمساح اتكونت معايا. بعد كده من نفس المكان اللي انا واقفة فيه زي ما احنا شايفين الباترون بتاعي برتفع 4 سلسلة. 3 سلسلة ارتفاع العمود بلفة وسلسلة فرق ما بين العمودين. من نفس المكان اللي انا فيه ده هرتفع 3 سلسلة وسلسلة زيادة يعني 4 سلسلة. 1 2 3 4 وطبعا اعتبرناهم اول عمود بلفة معايا وسلسلة كمان المسافة اللي بينه وبين العمود التاني. في نفس المكان هدخل وهعمل كمان عمود بلفة. يبقى انا كده كونت اول مكان هعمل فيه اول قشرة في السطر التاني او في الراوند التاني. بعد كده نعمل سلسلة وهنروح للمنتصف بتاع الدايرة بتاعتي اللي هو دوت الفراغ ده. هشغل عمود بلفة 1 اهو وبعديه سلسلة. دايما ناخد بالنا من سلسلة المسافة اللي بعد كل عمود او بعد كل عمودين. وهروح للمكان طبعا احنا ده ال3 سلاسل اللي اتفقناهم في اول الشغل خالص. هروح لاخر واحدة فيهم اللي رقم 3. ادي 1 2 3 وهشتغل 2 عمود بلفة ما بينهم سلسلة. ادي 1 عمود اهو وسلسلة في نفس الفراغ تاني 1 عمود كمان بالشكل ده اهو. كده الراوند التاني او السطر التاني بقى عندي 2 عمود بلفة وبعد كده عمود وبعد كده 2 عمود، وعلى كل 2 عمود بشكل ورقة الشجرة اللي هي قشرة السمكة بتاعتي او ورقة الشجرة، لان احنا ممكن نعمل بيها شجرة الكريسماس. شفتها في اكتر من فيديو اجنبي كانت جميلة جدا وكونوها بغرزة قشور السمك وكان شكلها تحفة جدا. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه خلاص هبدأ اشتغل على
الاعمدة بتاعتي. هسحب الخيط بتاعي لفوق كده بالشكل ده والف الخيط على الابره وابدا ارفع اول عمود بيقابلني اهم، اول عمودين اهم. هرفع اول عمود بيقابلني وهبدا اشتغل عليه، اجيبه كده بالشكل ده واشتغل تحتيه 5 عمود بلف. ادي 1، من تحت 2، 3، 4، 5. اتفقنا نعمل 5، نعمل 7، نعمل اكتر اقل، ده براحتكم. سلسله بالشكل ده اهو. خلصت اول عمود قصادي، اشتغلت من تحته، بجيب الشغل بتاعي الناحيه التانية اهو، وباجي ارفع العمود بلفه ده بتاعي دوت اللي في الخيط، وادخل من تحته بالشكل دوت من الناحيه دي، وبرفعه كده عشان اعرف اشتغل عليه، وبشتغل من تحتيه 5 عمود بلفه. ادي 1، 2، 3، 4، 5. كده كملت اول قشرة سمكة في الراوند دوت. دلوقتي اللي بيقابلني العمود بلفة الواحد اللي لوحده دوت اهو، بنزل من تحتيه من اليمين، بدخل من تحتيه وبرفعه وبخرج من الشمال وبلف الخيط وبعمل غرزة حشو. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هلف الخيط على الابرة، ودلوقتي قدامي العمودين الباقيين اللي هي قشرة السمكة الاخيرة. بدخل من تحت اول عمود برفعه بالشكل دوت، وبجيب الشغل بتاعي بعدله بالنسبة لنفسي عشان اعرف اشتغل كده اهو اهو، ده يميني وده شمالي. بشتغل من تحته 5 عمود بلفة. دي 1، 2، 3، 4، 5. نعمل سلسلة. ودلوقتي انا عايزة اشتغل على الناحية التانية العمود التاني ده، بلف الشغل بتاعي كده اهو، هو في نفس الاتجاه، وبرفع العمود بتاعي، بنزل من تحته وادخل من الناحية التانية اشتغل 5 عمود بلف. ادي 1، 2، 3، 4، 5. وبكده يكون خلص السطر التاني معايا اهو، وبدأت غرزة او القشور، غرزة القشور او القشور بتاعتي تبدأ تزيد بالشكل اللي احنا شايفينه دوت اهو. وزي ما اتفقنا غرزة قشور السمك او الغرزة دي ممكن نستخدمها في السكارف، في كوفيات، ممكن نستخدمها في بندانة، ممكن نستخدمها في جوانتي، في طاقية، في ندخلها في بلوفر، في جراب، في شنطة. الغرزة جميلة جدا وممكن نستغلها في حاجات كتير، وان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هنطبق مع بعض بيها اكتر من عمل، واتمنى يا رب ان هو يعجبكم. بالشكل ده زي ما احنا شايفين دلوقتي بقى معانا هم قشرتين في السطر التاني. هنبدأ طبعا السطر اللي بعده نتزايد بنفس الطريقة، من نفس المكان اللي انا واقفة عنده هنا اهو، برتفع وبعمل 2 عمود بلفة بينهم سلسلة، وبعد كده سلسلة، وبروح للنص الفراغ بتاع القشرة اللي تحت وبعمل عمود واحد، وبعد كده سلسلة، وبروح للنص هنا وبشتغل 2 عمود بلفة ما بينهم سلسلة، وبعد كده سلسلة، وبعد كده بروح للفراغ بشتغل سلسلة، عمود بلفة واحد سوري، وبعديه سلسلة، وبروح للطرف هنا بشتغل تاني 2 عمود بلفة. وبيبدأ الشغل بتاعي بيتزايد ليه؟ لان دايما في حرف كل قشرة من قشور السمك زي ما احنا شايفين اهو، الحرف دوت انا بعمل 2، يعني بعمل قشرة، وفي الحرف دوت انا بعمل قشرة، وفي الحرف دوت انا بعمل قشرة، يعني في كل حرف من القشور بتاعتي انا بعمل قشرة جديدة، فبالتالي القشور بتاعتي بتبدأ تزيد. يعني انا بشتغل في الحرف دوت قشرة، وبعمل العمود بتاعي في نص القشرة هنا، برجع في النص هنا بشتغل قشرة جديدة، بعمل واحدة تانية، وبعد كده باجي هنا بعمل العمود بتاعي، وفي الطرف هنا بشتغل القشرة التالتة. بالشكل دوت انا بعد ما كان عندي 2 بقى عندي واحدة في الاول وواحدة في النص وواحدة في الاخر، وهكذا في كل راوند هنرتفعه هيبدأ يزيد معايا القشور بتاعة السمك. بالشكل دوت احنا بقى معانا طريقتين نشتغل بيهم غرزة قشور السمك، سواء بشكل ان احنا نبدأ مجموعة من السلاسل بشكل مستطيل زي ما احنا شايفين، او نبدأها بدايرة، سواء دايرة سحرية او بمجموعة من السلاسل زي ما احنا عملنا 5 سلاسل بالشكل دوت اهو.
دي الطريقتين اللي ممكن نشتغل بيهم غرزة قشور السمك، وان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية نطبق مع بعض اكتر من عمل من غرزة قشور السمك. دي كانت الدرس بتاعي النهاردة، او ده كان الدرس بتاعي النهاردة، ودي غرزتي النهاردة. اتمنى يا رب ان الدرس النهاردة ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.